بسم الله الرحمن الرحيم. تسمعون صوتي بابا؟ بس أكدوا لي وصول الصوت. نعم نعم دكتور. دكتور، واضح. اي نعم. والشرائح واضحة عندكم أمامكم؟ اي نعم دكتور. نعم دكتور واضح أوكي. واضح. دكتور. أوكي. بسم الله الرحمن الرحيم. نلتقي مجددا أعزائي الطلبة بمحاضرة جديدة من محاضرات مادة المعجم العربي والأصوات لقسم اللغة العربية المرحلة الثالثة في كلية التربية ابن رشد للعام الدراسي 2020-2021. ونذكر ما تناولناه في محاضرة ماضية، كان عنوانها مراحل التأليف المعجمي عند العرب. وقد ذكرنا ثلاثة مراحل للتأليف المعجمي عند العرب. المرحلة الأولى قلنا هي مرحلة الغريب، غريب القرآن، على اعتبار أن المعجم وليس المعجم فقط بل الدراسات اللغوية جميعا إنما ظهرت بعد نزول القرآن الكريم خدمة للقرآن الكريم والحديث النبوي الشريف. إذن الدافع الديني كان واضحا في ظهور الدراسات اللغوية ولا سيما البحث المعجمي. فظهرت المرحلة الأولى أو النواة الأولى للدراسات المعجمية تمثلت بكتب غريب القرآن. وقد ذكرنا مجموعة من المحاولات لابن عباس وغيره من الباحثين الذين سعوا إلى تفسير غريب القرآن بالرجوع إلى كلام العرب وإلى الشعر العربي. وهذا ما انتهجه ابن عباس في إجابته عن الأسئلة التي وجهت إليه تتعلق بغريب القرآن. ثم المرحلة الثانية هي مرحلة الرسائل اللغوية التي عرفت قدرا أكبر من التنظيم والترتيب، حينما ألفت مجموعة من الرسائل، كل رسالة تتضمن معنى أو موضوعا من الموضوعات. ثم بعد ذلك المرحلة الثالثة التي اعتمدت على جهود العرب في المرحلتين الأولى والثانية، وظهرت لدينا المعجمات أو الدرس المعجمي الناضج متمثلا بكتاب العين للخليل ابن أحمد الفراهيدي. الآن نتحدث قبل المدارس المعجمية، نتحدث عن أنواع المعجمات. أنواع المعجمات في التراث لدينا نوعان من المعجمات. لدينا معجمات المعاني ولدينا معجمات الألفاظ. نتحدث عن قبل الحديث عن معجمات المعاني ومعجمات الألفاظ، قلنا أنها من حيث المبدأ المعجمات تنقسم على قسمين، وهذان القسمان قد حددا بحسب وظيفة هذه المعجمات وبحسب نقطة الانطلاق التي انتهجها المعجمي في حينها. فالقسم الأول كما قلنا هو معجمات المعاني، والقسم الثاني معجمات الألفاظ. وقد روعي في هذا التقسيم أيضا الغاية التي يحققها المعجم، لأنكم كما تعلمون أن مؤلف المعجم حينما يؤلف معجما يضع في ذهنه غاية يريد أن يصل إليها، وهذه الغاية ستفرض عليه منهجا في الترتيب ومنهجا في التأليف، وكيف يرتب المادة اللغوية في داخل هذا المعجم. إذن هذا التقسيم الذي ذكرناه معجمات معاني ومعجمات ألفاظ بني على أساس الغاية التي يريدها المؤلف. فالقسم الأول وهو معجمات المعاني يبدأ، عفوا معجمات الألفاظ، هنا خطأ في الشريحة التي أمامكم. القسم الأول نحن نبدأ بمعجمات المعاني، ومعجمات المعاني تبدأ بالمعنى وتنتهي بالكلمة، بمعنى أن المعجمي
ينطلق من المعنى ومن المفهوم وليس من الكلمة. أما في معجمات الألفاظ فالعملية معكوسة، بمعنى أن المعجمي يبدأ من الكلمة وينتهي بالمعنى. هذا هو الفرق بين معجمات الألفاظ ومعجمات المعاني فيما يتعلق بالمنطلقات التي يعتمد أو التي في معجمه. نبدأ الآن بمعجمات المعاني، أو كما تسمى المعجمات المبوبة. ما معنى المعجمات المبوبة؟ الآن لو تلاحظ معي عزيز الطالب أنني وضعت بين قوسين أمام معجمات المعاني تسمية المعجمات المبوبة، طبعا وهذه تسمية حديثة، بمعنى أنها تقسم على أبواب بحسب الموضوعات وبحسب المعاني. إذن المعجمات المبوبة أو معجمات المعاني هي المعجمات إذا ما طلب منك أن تضع تعريفا أو أن تضع حدا للمعجمات المبوبة أو معجمات المعاني بعبارة أخرى، تقول هي المعجمات التي ألفت على أساس الموضوع والمعنى. انتبه، لذلك سميت ماذا؟ سميت معجمات المعاني، أو كما يذكر البعض يسميها معجمات الموضوعات. وكل هذه التسميات تسميات صحيحة، فهي تسمى معجمات المعاني لأنها تبدأ من المعنى، وتسمى معجمات الموضوعات لأنها تبدأ بالموضوع، وتسمى المعجمات المبوبة لأنها تؤلف على أساس الأبواب الدلالية والموضوعية، وليس على أساس اللفظ كما هو الحال في معجمات الألفاظ. معجمات الألفاظ تبدأ باللفظ وتنتهي بالمعنى، لذلك سميت معجمات الألفاظ. أما معجمات المعاني لا، سميت معجمات معاني لأنها تبدأ بالمعنى وتنتهي باللفظ. إذن المعجمات المعاني حينما قلنا تبدأ بالمعنى وتنتهي باللفظ، بمعنى أنها تبدأ من العام إلى الخاص. كيف يعني؟ الآن أريد أن أوضح لك مفهوم العام والخاص في هذه الجزئية. طبعا عادة من العام ومن الخاص؟ اللفظ أم المعنى؟ طبعا بالتأكيد المعنى هو العام واللفظ هو الخاص. المعنى شيء واسع، ميدان واسع. يعني مثلا إذا أردنا أن نتحدث مثلا عن معنى الصدق، أو عن معنى خلق الإنسان أو خلق الحيوان، أو أي معنى أو أي معنى يرد في بالك، فالمعنى هو أعم من اللفظ. إذن حينما أقول معجمات المعاني تبدأ من العام إلى الخاص، بمعنى أنها تبدأ من الموضوع الذي يضم مجموعة من الألفاظ. لذلك فحينما نقول تبدأ من العام إلى الخاص، بمعنى أنها تبدأ من المعنى الذي هو شيء واسع يضم في داخله مجموعة من الألفاظ التي تشير إلى المعاني الجزئية داخل المعنى العام. لأننا حينما نقول المعنى العام أو المعنى المركزي، في داخله مجموعة من المعاني شنو؟ الهامشية أو الغير مركزية أو الفرعية. هذه المعاني تحتاج لها إلى شنو؟ تحتاج لها إلى ألفاظ تدل عليها. لذلك نحن نقول المعنى عام واللفظ خاص. لذلك في المعجمات المبوبة أو معجمات المعاني إنها تبدأ من العام وتنتهي إلى الخاص. كيف يعني؟ الألفاظ في هذه المعجمات المبوبة أو معجمات المعاني لا ترتب بحسب شكلها، انتبه،
ولا بحسب لفظها. لماذا؟ لأننا بصدد معجمات معاني ترتب بحسب المعاني والموضوعات، وليس بحسب الألفاظ وأشكال الكلمات. إذن الألفاظ هنا لا ترتب بحسب اللفظ، بحسب شكل اللفظ، وإنما بحسب الموضوع والمعنى. كيف يعني؟ طبعا معجمات المعاني أنت متى تحتاج أن تعود إليها؟ طبعا تعود إليها عندما يصعب عليك إيجاد لفظ يناسب المعنى الذي تريده ويجول في خاطرك. طبعا كيف يعني؟ الآن أضرب لك مثالا مبسطا. أنني أنا أريد أن أصل إلى لفظة تناسب معنى الصبي حينما مثلا يصل إلى عمر 10 سنوات. ماذا يسمى؟ هسه أني المعنى واضح عندي، أن الصبي يصل إلى عمر 10 سنوات، لكن أني لا أعرف اللفظة التي تناسب هذا المعنى. أو بعبارة أخرى، مثلا الولد أو الكائن الحي أو الإنسان عموما، الذكر والأنثى، حينما يصل إلى مرحلة المراهقة، طبعا هذا المعنى واضح عندي أنا الآن، لكن أنا أحتاج إلى لفظة تناسب هذا المعنى. فأعود إلى معجمات المعاني أم إلى معجمات الألفاظ؟ لا، طبعا إلى معجمات المعاني. مثلا أنا أريد أعرف مثلا السيف حينما يكون طويلا أو حينما يكون حادا ماذا يسمى؟ أنا لابد أن أرجع إلى معجمات المعاني وأرجع إلى موضوع السيف وأنواع السيف ومسميات هذا السيف، فأجد ما أريده واضحا حينما أعود إلى معجمات المعاني. والأمثلة كثيرة. بعبارة أخرى، أنني أعود إلى معجمات المعاني إذا كان اللفظ مجهولا عندي والمعنى واضحا، بعكس معجمات الألفاظ أنا أعود إليها حينما يكون اللفظ واضحا عندي لكن لا أعرف معناه. مثلا يعني أنا قرأت لفظة باخع مثلا في القرآن الكريم، وهي من الألفاظ الغريبة. باخع وهي من الألفاظ الغريبة، وهي معروفة لدي، معروفة لفظا وليس معنى، لكنها معنى تكون مجهولة. فأنا الآن بهذه الحالة أعود إلى معجمات المعاني لو إلى معجمات الألفاظ؟ أعود إلى معجمات الألفاظ بحسب اللفظة التي في ذهني، وهي باخع. أعود إلى مادة بخع فأجد لفظة باخع. أما إذا رجعت إلى معجمات المعاني فلا أجد غاية ضالتي في هذه المعجمات، لأن اللفظ عندي معروف وليس مجهولا حتى أعود إلى معجمات المعاني. فإنني أعود إلى معجمات المعاني حينما يكون اللفظ مجهولا والمعنى معروفا في ذهني. لذلك سمي هذا النوع من المعجمات بمعجمات الموضوعات، أو بمعجمات المعاني، أو بالمعجمات المبوبة. هل هناك سؤال في هذه الإشكالية؟ طلاب أسمع منكم. واضحة الأمور؟ نعم دكتور. جيد. الآن معجمات المعاني كن صار الموضوع يعني أو المراد من معجمات المعاني أو المعجمات المبوبة صار واضحا في أذهانكم أنها تنطلق من المعنى وتنتهي باللفظ. أما معجمات الألفاظ فإنها تنطلق من اللفظ وتنتهي بالمعنى، فيكون أساس التأليف هو اللفظ وليس المعنى. أما في معجمات المعاني فأساس التأليف هو المعنى وليس اللفظ. الرسائل اللغوية التي ذكرناها في المرحلة الثانية من مراحل التأليف المعجمي كانت النواة الأولى لهذا النوع من المعجمات. لماذا؟ لأن هذه الرسائل كما
ذكرنا في محاضرة ماضية صنفت على أساس الموضوع كما هو حال معجمات المعاني، لا فرق بينهما، فهي صنفت تصنيفا موضوعيا، أقصد الرسائل اللغوية، على معنى من المعاني أو أكثر، يعني ليس بالضرورة أن يكون معنى واحدا، أو أكثر من المعاني. مثلا هناك رسائل لغوية ألفت في خلق الإنسان، وهذا معنى عام. إذن رسائل خلق الإنسان انطلقت من أي شيء؟ انطلقت من اللفظ أم المعنى؟ نعم، انطلقت من المعنى، وهو المعنى العام اللي يسمى المجال الدلالي، اللي هو خلق الإنسان. ثم ذكر الأصمعي داخل هذا الباب الكبير الألفاظ التي تدل على خلق الإنسان، ابتداء من تشكل النطفة وانتهاء إلى الموت، موت الإنسان. هذه المراحل العمرية التي يمر بها الإنسان، هذه مجموعة من المعاني. يعني حينما يكون نطفة، حينما يكون علقة، حينما يكون جنينا، حينما يكون طفلا، حينما يكون صبيا، حينما يكبر إلى أن يصل إلى مرحلة الشيخوخة والموت. ما الألفاظ التي تطلق على هذه المراحل العمرية، والألفاظ التي تتعلق بهذه المعاني التي ترتبط بخلق الإنسان؟ هذه هي الرسائل اللغوية، وهذا هو ميدان معجمات المعاني. بعضها الآخر، بعض هذه الرسائل اللغوية تناول ما يتعلق بحياة الإنسان الاجتماعية، كالأخبية والدارات والأثواب والسلاح وغير ذلك من قضايا تمس حياته الاجتماعية. كذلك هناك رسائل تناولت موضوعات الطبيعة وموضوعات الحيوانات والنباتات التي يعيش في بيئتها الإنسان آنذاك، إذ وضعت فيها رسائل مختصرة مثل كتاب الإبل. كتاب الإبل للأصمعي وهو من الرسائل اللغوية التي كانت نواة لمعجمات المعاني. الإبل يعني ذكر كل الألفاظ التي تتعلق بهذا الميدان الموضوع الدلالي، هذا الموضوع الذي يضم في داخله مجموعة من الألفاظ. كذلك كتاب الخيل، كذلك كتاب النبات والشجر يذكر كل الألفاظ التي تتعلق بالنبات والشجر. وكذلك كتاب المطر، كل ما يتعلق بالمطر وأصنافه وأشكاله ومسمياته. وكذلك كتاب واللبن لأبي زيد الأنصاري، وكتاب الخيل لأبي عبيدة، وغير ذلك من رسائل لغوية ذكرناها في المحاضرة الماضية، وهي محاضرة مراحل التأليف المعجمي، وبالتحديد المرحلة الثانية وهي مرحلة الرسائل اللغوية. هذه الرسائل اللغوية التي ذكرناها ذابت فيما بعد في معجمات المعاني. ما معنى ذابت؟ بمعنى أن مؤلفي معجمات المعاني أدخلوا هذه الرسائل اللغوية وأذابوها في معجماتهم، وهي معجمات مبوبة أو معجمات معاني أو معجمات موضوعات اتبعت الترتيب الموضوعي وليس الترتيب اللفظي. هذا الترتيب الموضوعي كما ذكرنا يقوم على جمع ألفاظ اللغة وتدوينها بحسب معانيها. انتبه، هذه قضية مفصلية مهمة للتفريق بين معجمات المعاني ومعجمات الألفاظ. هذه المعجمات اللي هي معجمات معاني تدون فيها ألفاظ اللغة وترتب لا بحسب ألفاظها وحروفها، وإنما بحسب ماذا؟ بحسب معانيها. فثمة كتاب في خلق الإنسان، وآخر في الأنواع، وآخر في الخيل، وغيرها من الموضوعات التي يتضمنها معجم واحد من معجمات المعاني. هل هناك سؤال يتعلق بتعريف وبمضمون معجمات المعاني وبالمنهج الذي اعتمد في تأليفها؟
نعم. لا دكتور واضح. واضح الأمور، جيد. الآن نستعرض مجموعة من الكتب التي تندرج في خانة معجمات المعاني أو المعجمات المبوبة أو معجمات الموضوعات، وأولها الغريب المصنف لأبي عبيد القاسم بن سلام المتوفى سنة 224 هجرية. اعتمد ابن سلام في تأليف غريبه، وهو من اسم الغريب المصنف، بمعنى أنه كان ميدانا للألفاظ الغريبة، لأننا كما قلنا ابتداء أن ألفاظ اللغة إما أن تكون معروفة مثل السيارة أو الصدق أو الكذب، أو هذه يعني هذه ألفاظ دلالاتها معروفة وليست بغريبة، ويستطيع أي إنسان اعتيادي أن يصل إلى معانيها. لكن هناك ألفاظ غريبة تحتاج إلى عودة إلى معجمات اللغة. ابن سلام جعل كتابه هذا ميدانا لهذه الألفاظ الغريبة، ألفه على أساس الموضوعات وعلى أساس المعاني وليس على أساس الألفاظ. لذلك اعتمد في تأليف كتابه على الرسائل التي ذكرناها والتي كانت نواة لمعجم الموضوعات، ولا سيما كتب الأصمعي وأبي زيد وغيرهم، وأدخلها بكاملها في أبواب كتابه. وقد قسم أبو عبيد القاسم بن سلام كتابه هذا على 25 كتابا وبابا. هذه الكتب مقسمة على أبواب، يعني كل كتاب مقسم على أبواب، لأننا كما قلنا المعجمات المبوبة تقسم الألفاظ على أساس المعاني العامة، ثم كل معنى عام فيه مجموعة من المعاني الفرعية. لذلك فهو سمى المعنى العام كتاب. لذلك وضع في كتابه الغريب المصنف كتابا للنساء، وكتابا للألبسة، وكتابا للأطعمة، وكتابا للأمراض، وكتابا للخيل، وكتابا للسلاح، وكتابا للنبات والشجر، وكتابا للسحاب والأمطار، وغير ذلك من الكتب التي تضمنت معاني عامة، مثل معنى النساء أو موضوع النساء. طبعا في داخل في كتاب النساء هناك أبواب، شنو؟ أبواب فرعية تتعلق بهذا المعنى العام. إذن هذا من المعجمات المبوبة، لأنها بوبت على أساس مجموعة من الأبواب والموضوعات وليس على أساس اللفظ. كذلك حينما نقرأ في المعجمات المبوبة في التراث يطالعنا كتاب الألفاظ الكتابية لعبد الرحمن بن عيسى الهمداني المتوفى سنة 320 هجرية. هذا المعجم يقع في أكثر من 300 باب، اختص كل باب منها بموضوع معين. إذن هذا الكتاب هو من المعجمات المبوبة التي ألفت على أساس المعاني والموضوعات وليس على أساس الألفاظ. جمعت في هذه الأبواب الألفاظ التي تندرج في إطار كل باب من هذه الأبواب من دون استقصاء طبعا، يعني ليست غايتهم كانت الاستقصاء، وإنما جمع ما تمكنوا من جمعه، مع ذكر بعض المترادفات وبعض الشواهد عليها من القرآن الكريم والحديث النبوي الشريف والشعر والأمثال. وقد اختار الهمداني ألفاظه من العبارات الجميلة والأساليب البارعة التي تتردد كثيرا على ألسنة مشاهير الأدباء. لذلك سمى كتابه الألفاظ الكتابية، وهو من المعجمات المبوبة أو المعجمات الموضوعية أو معجمات المعاني. المعجم الثالث من المعجمات المبوبة جواهر الألفاظ لقدامة ابن جعفر المتوفى سنة 337 هجرية. وقد عرف كتابه هذا بطابع التكلف والصنعة والمحسنات البديعية، لأن من اسمه جواهر الألفاظ أراد أن يجعل هذا الكتاب ميدانا
للألفاظ وللتعبيرات المختارة والتي تحفل بالصنعة والتكلف والمحسنات البديعية. كذلك لدينا 4 متخير الألفاظ لابن فارس المتوفى سنة 395 هجرية، وقد احتوى على 114 بابا، كلها في الألفاظ الفصيحة والبعيدة عن الكلام المبتذل والوحشي والغريب. وهذا طبعا هذه الغاية نجدها في عنوان هذا المعجم، وهو متخير الألفاظ. كذلك لدينا مبادئ اللغة لأبي عبد الله محمد بن عبد الخطيب الإسكافي المتوفى سنة 421 هجرية، وهو أيضا من معجمات المعاني، وهو كتاب صغير يحتوي على أبواب قصيرة في السماء والكواكب والمياه والجبال والكسوة والنار والطعام والشراب والسلاح والخيل والسباع والطير والشجر والنبات وغير ذلك من الموضوعات والمعاني والأبواب التي ألف على أساسها كتاب مبادئ اللغة. كذلك لدينا معجم سادس من معجمات المعاني اسمه فقه اللغة وسر العربية للثعالبي المتوفى سنة 429 هجرية، وهو طبعا من أشهر معجمات المعاني المطبوعة في العربية. وقد عرف هذا المعجم بحسن الترتيب وجمال التبويب، إذ توزعت مادته على 30 بابا، تناول كل باب منها معنى من المعاني الأساسية الأصيلة، وتحت كل باب جملة من الفصول، وصل عددها إلى 600 فصل، شملت المعاني المتفرعة عن المعاني الأساسية. وهذا ما ذكرناه، بمعنى أن المعجمات المبوبة تؤلف على أساس الأبواب، وطبعا بحسب التسمية، هناك من يسميها كتب كما فعل ابن سلام في الغريب المصنف، وهناك من يسميها أبوابا كما فعل الثعالبي في كتابه فقه اللغة والسر العربية. ثم هذه الأبواب، كل باب من هذه الأبواب فيها مجموعة من الفصول، والفصول هي أقل من الأبواب، وهي تتناول المعاني الفرعية في داخل المعاني الرئيسة والأساسية، وهي كما ذكرنا الأبواب. 7 المخصص لابن سيدة الأندلسي المتوفى سنة 458 هجرية، وهذا الكتاب هو من أشهر كتب اللغة ومن أشهر معجمات المعاني. عرف بترتيب عال من حيث التبويب والتنظيم والشمول والاستيعاب، وهو يكاد يتجاوز كتاب فقه اللغة للثعالبي من حيث الترتيب والشمول والاستيعاب. وهذه أهم صفة في كتاب المخصص لابن سيدة، هو أنه كان شاملا ومستوعبا لأغلب الموضوعات والمعاني الرئيسة في العربية، فهو أكبر معجمات المعاني العربية وأغزرها مادة، فقد جمع مؤلفه في كتابه هذا جميع الموضوعات التي ذكرت في كتب أبي حاتم السجستاني في الأزمنة والحشرات والطير، وكتب الأصمعي في السلاح والإبل والخيل، وكتب أبي زيد الأنصاري في الغرائز والأنواع، وكل الرسائل اللغوية التي سبقته، فضلا عن الكتب المبوبة أو المعجمات المبوبة التي جاءت بعدها. وقد قسم ابن سيدة كتابه هذا بحسب الموضوعات كما ذكرنا، ورتبها ترتيبا منطقيا وفق الأولويات. طبعا هذه قضية مهمة جدا، أنك حينما تؤلف معجما مبوبا أو معجما للمعاني أو الموضوعات، ما المنهج الذي ترتكز إليه وتستند إليه في تقسيم هذه الأبواب؟ يعني كيف ترتب، كيف تقدم بابا على باب. ابن سيدة في معجمه المخصص احتكم إلى الترتيب المنطقي وفق الأولويات، يعني الأولوية لمن
لذلك بدأ كتابه بخلق الإنسان، على اعتبار أن خلق الإنسان منطقيا يقدم على الأبواب الأخرى، لأنه باب مهم ويقدم ومن حيث له أولوية على بقية الأبواب. فبدأ بخلق الإنسان، ثم الغرائز، ثم النساء، ثم اللباس والطعام والأمراض والمنازل والسلاح وغير ذلك من أبواب أخرى. ثم قسم كل كتاب من هذه الكتب، طبعا هو سماها كتبا كما فعل ابن سلام، ثم قسم كل كتاب من هذه الكتب إلى أبواب بعدد ما يمكن أن يكون فيه من فروع. يعني شنو؟ يعني هو حينما يتحدث عن في كتاب خلق الإنسان، طبعا خلق الإنسان فيه معان يعني متفرعة عن المعنى الأصلي وهو خلق الإنسان، يعني فيه فروع متعددة. حينما يتحدث عن النساء، حينما يتحدث عن اللباس، يعني عن اللباس، الألبسة، يعني يتحدث عن الألبسة المتعلقة بالقتال، بالخطابة، يعني بحسب نوع البيئة التي أو المكان الذي يستعمل فيه هذا اللباس. يحاول أن يقسم هذا الكتاب إلى مجموعة من الأبواب. وكذلك حينما يتحدث عن السلاح أيضا، فيذكر بابا للسيف، وبابا للرمح مثلا، وبابا للدروع المستعملة في حينها، وهكذا هي تقسيمات الأبواب الفرعية في داخل كل كتاب من هذه الكتب التي تناولت كما قلنا معاني رئيسة. هذا ما يتعلق بمعجمات المعاني. هل هناك سؤال يتعلق بمعجمات المعاني؟ يا دكتور واضحة. جيد. الآن ننتقل إلى القسم الثاني من المعجمات، وهي معجمات الألفاظ. تسمى معجمات الألفاظ المعجمات المجنسة، وهي عكس المعجمات المبوبة أو المعجمات الموضوعات أو المعاني، فهي التي يراد بها مصطلح المعجم عند إطلاقه في الاستعمال العام. يعني كيف؟ أنا حينما أتحدث مع طالب وأقول له عليك أن تعود إلى المعجم العربي، فحينما أقول له عليك أن تعود إلى المعجم العربي، فالمقصود هو المعجمات المجنسة أو معجمات الألفاظ، وليس معجمات المعاني. لذلك حينما بدأت كلامي قلت هي تلك الكتب التي يراد بها مصطلح المعجم عند إطلاقه في الاستعمال العام. يعني حينما أقول يجب عليك أن تعود إلى المعجم، بمعنى ذلك أنك يجب عليك أن تعود إلى معجمات الألفاظ وليس معجمات المعاني، فهي المقصودة في هذا الباب. هذه المعجمات هي عكس معجمات المعاني، مؤلفة على أساس اللفظ، لذلك سميت معجمات الألفاظ. أما المعجمات المعاني فإنها كما قلنا ألفت على أساس المعنى. وهذه معجمات الألفاظ التي ألفت على أساس اللفظ كما ذكرنا تسمى المعجمات المجنسة، وهي تقابل المعجمات المبوبة، وهي التي تسعى إلى استيعاب جذور اللغة جميعا. انتبه، جذور اللغة، بمعنى أن معجمات الألفاظ تنطلق من الجذر اللغوي وليس من المعنى، وهذا هو الذي يميزها من المعجمات المبوبة أو معجمات المعاني. لذلك معجمات الألفاظ كما قلنا تسمى معجمات مجنسة. يعني شنو مجنسة؟ يعني يحتكم في ترتيب ألفاظها إلى جنس اللفظة، جنس اللفظة وشكل اللفظة. هل هي مثلا مكونة من الجذر اللغوي مثلا قاف تاء لام، كل الألفاظ التي تندرج تحت هذا الجذر، تحت جنس هذا الجذر، تذكر في داخل داخل هذا الجذر أو هذه المادة اللغوية. إذن هذه المعجمات
تسعى إلى استيعاب جذور اللغة جميعا، بخلاف معجمات المعاني تسعى إلى استيعاب المعاني وليس استيعاب الألفاظ. هذه المعجمات، معجمات المجنسة، تعنى بعرض اللفظ ومعناه، يعني هي تبدأ من اللفظ لتصل إلى ماذا؟ لتصل إلى المعنى على وفق ترتيب ونظام معين يحتكم إلى اللفظ وليس المعنى. وهذا ما سنتناوله إن شاء الله في المدارس المعجمية، المدارس التي ألفت على أساسها المعجمات العربية. وحينما نقول المعجمات العربية فإن الذهن ينصرف إلى معجمات الألفاظ وليس معجمات المعاني. فهي إذن هذه المعجمات، معجمات الألفاظ، تبدأ من الخاص وهو اللفظ وتنتهي إلى العام وهو المعنى، بخلاف معجمات المعاني التي تبدأ من العام إلى الخاص. وهذه الميزة التي تميز معجمات الألفاظ وتفرق معجمات الألفاظ من معجمات المعاني، فهي تبدأ من الخاص وتنتهي إلى العام وهو المعنى، بخلاف معجمات المعاني. إذن السؤال الذي يطرح الآن: متى يلجأ الباحث إلى معجمات الألفاظ؟ نحن قبل هذا أجبنا عن السؤال الافتراضي الذي ذكرناه، وهو متى يلجأ الباحث إلى معجمات المعاني؟ يلجأ الباحث إلى معجمات المعاني حينما يكون المعنى لديه واضحا ومعروفا وليس مجهولا. أما اللفظ الذي يناسب هذا المعنى فهو المجهول والغامض الذي يريد أن يصل إليه، فحينئذ يعود إلى معجمات المعاني وليس إلى معجمات الألفاظ. أما معجمات الألفاظ التي تنطلق من اللفظ وتنتهي بالمعنى، بمعنى أن الألفاظ معروفة، المعاني معروفة، الألفاظ معروفة والمعاني ليست معروفة، فإن الباحث يلجأ إلى معجمات الألفاظ عندما يصعب عليه إيجاد المعنى الذي يناسب اللفظ الذي يريده ويجول في خاطره. هذه العبارة شنو معناها؟ أن الباحث في المعجمات المجنسة أو معجمات الألفاظ اللفظ لديه واضحا، طبعا وأنا أقصد باللفظ يعني الشكل، يعني شكل الكلمة. يعني مثلا أريد أن أصل إلى معنى الخمر، مثلا لفظة الخمر. هسه اللفظة هاي معروفة عندي أنا، الخمر، لكن معناها لا أعرفه وهو مجهول، فأعود إلى ماذا؟ أعود إلى معجمات الألفاظ، إلى معجمات الألفاظ. مثلا يعني أنا عندي لفظة التعزير، لفظة كشكل أنا أعرف هذه لفظها وأعرف مكوناتها الشكلية والصوتية، لكن أنا ما أعرف معناها. فأعود إلى من في التعزير؟ أعود إلى معجمات الألفاظ وإلى الجذر أو المادة اللغوية التي تنتمي إليها هذه اللفظة، وهي مادة عزرة، فأصل إلى المعنى الذي هو مجهول لدي من خلال هذه المعجمات التي هي المعجمات المجنسة أو المعجمات الألفاظ. والأمثلة كثيرة على أنني كيف أحدد النوع المعجم الذي أريد أن أعود إليه، هل هو معجمات معاني، هل هو معجم معنى أم معجم لفظ. فأعود إلى معجم المعاني حينما يكون المعنى واضحا لدي لكن المجهول اللفظ، وأعود إلى معجمات الألفاظ حينما يكون اللفظ معروفا لدي لكن المعنى هو المجهول لدي ولا أستطيع أن أحدد معنى هذه اللفظة، فأعود حينئذ إلى معجمات الألفاظ وليس إلى معجمات المعاني. لذلك أنا أؤكد على مستعمل المعجم أن يعي هذه القضية، فإذا ما يعني وجد أمامه لفظة لا يعرف معناها فإنه يعود إلى معجمات الألفاظ. أما إذا وجد أمامه معنى لا يعرف اللفظ المناسب لهذا المعنى، يعني
مثلا الولد أو الصبي حينما يصل إلى العمر الفلاني لا أعرف التسمية التي تناسب هذا العمر، فإنني حينئذ أعود إلى معجمات المعاني وليس إلى معجمات الألفاظ. لكنني حينما أقول مثلا، حينما أريد أن أصل إلى معنى لفظة مثلا الجارية، لفظة الجارية هذه اللفظة معروفة لدي شكلا، لكن معنى أنا أجهلها، فأعود إلى أي معجمات حينئذ؟ أو أعود إلى معجمات الألفاظ أم إلى معجمات المعاني؟ أعود إلى معجمات الألفاظ. حتى أني أعود إلى جذر الجيم راء وهذا الحرف المعتل، فأجد ضالتي وأجد ما أريده وهو لفظة الجارية وأصل إلى معناها. وهناك اختلاف في معنى لفظة الجارية، هناك من قال إنها سميت جارية لجريان الدم في عروقها وغير ذلك من معان ذكرت إزاء هذه اللفظة. هل هناك سؤال بابا عن الفرق بين معجمات الألفاظ ومعجمات المعاني؟ صار واضحا الأمر. نعم دكتور واضح. نعم، اللي عنده سؤال ممكن يعني يفتح المايك ويسأل. نعم، إذن هذا هو الفرق بين معجمات الألفاظ ومعجمات المعاني. قضية أخرى هي يعني تتعلق بمبدأ الوضع في المعجم العربي، وهذا هو الأساس في التفريق بين معجمات المعاني ومعجمات الألفاظ، هو مبدأ الوضع في المعجم العربي ومبدأ التأليف في المعجم العربي والانطلاق في جمع المادة اللغوية. فإذا كان الانطلاق من المعنى إلى اللفظ فهو معجم معاني، وإذا كان الانطلاق من اللفظ إلى المعنى فهو معجمات ألفاظ. لذلك اتصل مبدأ الوضع في المعجم العربي اللفظي. يعني أنا حينما أقول المعجم العربي كما تعلمون وكما قلت ابتداء ينصرف الكلام إلى معجمات الألفاظ وليس إلى معجمات المعاني. إذن اتصل مبدأ الوضع في المعجم العربي، وأقصد معجمات الألفاظ، اتصل بأمرين مهمين، هما اختيار المداخل، هذه المداخل اللفظية التي ذكرناها، وترتيبها على وفق نظام معين، كيف ترتب المداخل وكيف ترتب الجذور، وأنا أقصد بالمداخل الجذور والمواد اللغوية. ثم بعد ذلك أيضا يظهر لدي أمر مهم، هو ترتيب الكلمات والمشتقات تحت المدخل الواحد من هذه المداخل. بعبارة أخرى، النقطة الأولى تشير إلى البناء الخارجي للمعجم العربي، إلى المنهج العام في ترتيب جذور هذا المعجم. أما الفقرة الثانية التي ذكرناها تحت عبارة ترتيب الكلمات والمشتقات تحت المداخل، فهذا يقصد به الترتيب الداخلي داخل كل جذر من هذه الجذور. طبعا كل جذر، مثلا أنا لدي جذر قتل، جذر قتل قاف تاء لام، أنا كيف أرتب الألفاظ التي اشتقت وأخذت من هذا الجذر في داخله، كيف أرتبها؟ يجب أن يكون لدي منهج في الترتيب الداخلي داخل كل جذر من هذه الجذور وداخل كل مدخل من هذه المداخل، وكذلك قبل ذلك لابد أن يكون لدي منهج في الترتيب الخارجي للجذور اللغوية وللمداخل. طبعا معجمات الألفاظ أو المعجمات العربية التي أقصد بها معجمات الألفاظ اعتمدت طرقا مختلفة في الوضع، يعني في الترتيب الخارجي للمداخل، كيف رتبت المداخل الخارجية أو الترتيب الخارجي للمعجم العربي لمادة المعجم العربي. طبعا هذه الطرق تصلح أن تكون معيارا في تقسيم هذه المعجمات على مدارس، وهذا إن شاء الله ما سنتناوله في المحاضرة المقبلة تحت عنوان مدارس التأليف المعجمي. وأنا أقصد بمدارس التأليف المعجمي يعني المناهج التي اتبعتها معجمات الألفاظ في ترتيب مداخلها الرئيسة، وليس المداخل أو الترتيب الداخلي تحت كل مدخل من هذه المداخل، وإنما ترتيب المداخل
الرئيسة وكيف رتبت هذه الجذور. يعني مثلا حينما أنا أرتب جذور المعجم، هل أعتمد على الترتيب الألفبائي مثلا، أو أعتمد على الترتيب النطق المخرجي، أو أعتمد على نظرية أو مدرسة الباب والفصل، الحرف الأخير والحرف الأول، وغير ذلك من مناهج إن شاء الله سنتناولها في المحاضرة المقبلة تحت عبارة المدارس المعجمية، وهي كما منصوص عليها في قائمة المفردات التي وزعت عليكم. هي عبارة عن 5 مدارس للتأليف المعجمي. الأولى مدرسة الترتيب الصوتي مع الأبنية والتقليبات، والثانية مدرسة الأبنية الألفبائية مع التقليبات، وهي كما تسمى مدرسة ابن الدريد في الجمهرة، والمدرسة الثالثة مدرسة الأبنية الألفبائية، والمدرسة الرابعة مدرسة التقفية أو كما تسمى مدرسة الباب والفصل، والمدرسة الخامسة والأخيرة هي المدرسة الألفبائية التي اعتمدت على الترتيب الألفبائي الأصولي فقط دون غيره من أنواع الترتيب أو من المسائل الأخرى التي روعيت في المدارس الأربعة الأولى. هذه المدارس إن شاء الله سنتناولها في المحاضرة المقبلة، وستكون المدرسة الأولى وهي مدرسة الترتيب الصوتي مع الأبنية والتقليبات هي مادة الأسبوع المقبل إن شاء الله. ثم بعد ذلك نتناول المدارس الأربعة الأخرى، في كل محاضرة نتناول مدرسة من تلك المدارس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن أفتح باب النقاش والحوار، إذا كان لديكم سؤال أو استفسار أو استيضاح، ممكن أن ترفع يدك من خلال الميت وتفتح المايك